السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، أصبح الجو مبرد في مولاي بوسلام، ومرحبا بالجميع. الله يدير الخير كلشي والله يسهل على كلشي. عرفتي صباح واحد الجو زوين، البحر تقرع، تحس بواحد الجو بارد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، تحية للناس اللي كتجيبها من فوق السبع، تحية للناس اللي كتضرب شمارة، وتحية للناس اللي كيجيبوها بالحلال، وتحياتي للناس كاع اللي خدامة على وليداتها وعلى والديها. تحياتي لهاد الناس، والله يهدي هادوك الناس اللي كيبغيوها باردة وكيصبحوا على والديهم عطيني ما عطيني. لا والديك مالهم كيلقاوها. الله يدير الخير والله يسهل لك كلشي. هادشي اللي نقدروا نقولوا لهاد الناس هادو هما: حاولوا تجيبوها بالحلال، ما تبقوش تاكلين على والديكم. الانسان راه كيضرب عليها تمارة عاد كتجي. شحال من واحد كيسحب له راه ساهله باش تجي، والله ما قفلتي لا فورتي كما قالوا الناس. تحياتي لكاع الناس اللي كيضربوا تماره، الله يدير لهم الخير والله يسهل عليهم. من هذا المنبر مع اخوكم محمد البغزر من العصاران. انا كل صباح غادي نخدم، الصباح الخدمه، الدار الليل الناس. تحياتي للناس اللي كيضربوا تماره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، تحية للناس اللي كتجيبها من فوق السبع، تحية للناس اللي كتضرب شماره، وتحية للناس اللي كيجيبوها بالحلال، وتحياتي للناس كاع اللي خدامه على وليداتها وعلى والديها. تحياتي لهاد الناس، والله يهدي هادوك الناس اللي كيبغيوها باردة وكيصبحوا على والديهم عطيني ما عطيني. لا والديك مالهم كيلقاوها. الله يدير الخير والله يسهل لك كلشي. هادشي اللي نقدروا نقولوا لهاد الناس هادو هما: حاولوا تجيبوها بالحلال، ما تبقوش تاكلين على والديكم. الانسان راه كيضرب عليها تمارة عاد كتجي. شحال من واحد كيسحب له راه ساهله باش تجي، والله ما قفلتي لا فورتي كما قالوا الناس. تحياتي لكاع الناس اللي كيضربوا تماره، الله يدير لهم الخير والله يسهل عليهم. من هذا المنبر مع اخوكم محمد البغزر من العصاران. انا كل صباح غادي نخدم، الصباح الخدمه، الدار الليل الناس. تحياتي للناس اللي كيضربوا تماره.